Salut à tous et salut à toutes. Salut mes chers élèves, j'espère que vous êtes au top, Inch'Allah Ta'ala. Et merci, premier mot, de me rejoindre à cette nouvelle vidéo dans laquelle on va continuer notre série de la boîte à merveilles اللي هي عبارة على سلسلة الأسئلة المتوقعة محبوبة الجماهير. إن شاء الله في هذا الفيديو كذلك غادي نشوفوا 7 كيسيون اللي ان شاء الله متوقع منهم غادي يعاونوك كيف ما العاده انك تزيد تفهم لي زيفينمون اللي هما مهمين في لا بواط ميرفاي، وكذلك تاخذ واحد لا ميثود باش انك تعرف تجاوب على لي كيسيون اللي يقدروا يتحطوا لك. ما نطولش عليك، عارفك ما عندكش الوقت، بلا ما نقول لك بارطاجي، بلا ما نقول لك دير، نمشيو ديريكت نمشيو ديريكتومون للسؤال رقم 1 في لا فيديو، واللي هو السؤال رقم 20 عندنا في السلسله. الا كنتي مازال ما شفتيش لي 3 فيديو الاخرين دخل شوفهم، راهم كاينين في اليوتيوب وكاينين في فيسبوك، دخل شوفهم ان شاء الله تعالى غادي تستافد اكثر واكثر. دونك نبداو بالسؤال رقم 1. شنو كيقول لي انا السؤال رقم 1 اللي هو السؤال رقم 20 في السلسله؟ Quel projet le FQIH annonce-t-il à ses élèves à l'occasion de Ashura? Très bien. إلا فهمتي السؤال برافو عليك. صبر معايا شويه نشرح للدراري اللي هما فقراء في اللغه الفرنسيه ونشرح لهم لا فيت د العاشوره شي شويه باش انهم حتى هما يكونوا غاديين معايا في لي زيفينمون كاملين. تري بيان. كيل بروجي؟ شنو هو البروجي؟ شنو هو المشروع اللي كو لو فقيه انونسا اللي غادي انونسي الفقيه لمن لي زيليف ديالو؟ شنو غادي يقول ليهم فاش غادي تبقى واحد الايام عديده لا فيت دو لاشورا؟ شنو هو البروجي اللي غيقترح عليهم؟ شنو غادي يقول لهم خصنا نديرو؟ تري بيان. ا لوكازيون هي بمناسبه دو اشورا، يعني في لا فيت د عاشورا. دونك شنو هو لو بروجي؟ هو لو نيتواياج دو مسيد. تري بيان. كاين لو نوفيل ان، كاينه السنه الجديده. هاد السنه الجديده غادي يكون احتفال اللي هي السنه الهجريه، احتفال بعاشوراء. دونك ضروري غادي يكونوا في الصباح ديال عاشوراء شنو هما لا ريسيتاسيون دي فيرسي كورانيك، وغادي يكونوا لو شون دو كونتيك اللي هما كنقولوا عليهم حنايا الاناشيد، وغادي يكون اناشيد في الصبيحه ديال يوم عاشوراء. دونك خصنا ضروري نقيو المسيد. دونك شنو غادي يقول لهم؟ خصنا نديروا لو نيتواياج دو مسيد، وتما فين غادي يديروا له لي لوستر، وكذلك غادي يديروا لو سول فروتي اللي هو غادي يصوبوه وغادي يجيروه بالجير. تري بيان. بالضبط، متفق معايا. تري بيان. هنا كتقدر تقول Le FQIH annonce à ses élèves à l'occasion de Ashura le projet du nettoyage du مسجد. تقدر تجاوب بهذه الطريقه للناس اللي كيبغيو يجاوبوا بطريقه سليمه، ولكن حتى هذا الجواب راه هو الجواب الصحيح. تري بيان. غير الطريقه ديال الاجابه كتبقى مختلفه، انا غير ما خداتنيش السبوره نكتبهم لك كامل. دونك كيسكو لو بير، السؤال رقم 2، كيسكو لو بير a acheté à son fils pour la fête؟ هنا خص بغيتك تميز وعطيك دو كيسيون. شوف السؤال اللي موراه باش نمشي معاك دقه دقه. كيسكو لا مير ا اشوتي ا سون فيس بور لا فيت؟ دونك شنو شرات الام لسيدي محمد بالمناسبه ديال لا فيت دو لاشورا، وشنو شرا الاب لولدو بالنسبه ولا بالمناسبه د لوكازيون بمناسبه لا فيت دو لا اشورا. تري بيان. دونك هنا qu'est-ce que le père a acheté à son fils pour la fête? Très bien. عندك الحق تكتب مثلا تقول le père a acheté à son fils pour la fête، وتجي دير دي جوي. وشنو شرا له في هاد لي جوي؟ شرا له ان طومبوران. هو الدف، ولا حنا كنقولوا له البندير. هو الدف باللغه العربيه، وحنا كنقولوا له البندير. et quoi d'autre؟ et une trompette. Qu'est-ce que ça veut dire la trompette؟ شرا له واحد النافوره، واحد كنقولوا له حنايا سميتها ديك الزوايه بحال الناي، ولا مثلا شرا له واحد البوق اللي كيزوي به. تري بيان. البوق اللي كيزوي به كنقولوا له حنا ترومبيت، حنا كنقولوا له عندنا في مدينه فاس البوق. تري بيان. واخا 22 اللي هو كيسكو لا مير ا اشوتي ا سون فيس بور لا فيت؟ وشنو شرات عاوتاني الام بالنسبه للابن ديالها في لا فيت؟ ركز معايا، غنعطي لخويا كلشي ان شاء الله. دونك بامكاني نكتب لا مير a acheté à son fils pour la fête، نكتبها في لا ريبونس
ديزابي، شرات له الملابس ديال عاشوراء، شرات له الملابس ديال لافيت د عاشوراء. شنو شرات له؟ شرات له 3 الحويجات، شرات له الملابس. دونك الام هي اللي شرات له لي زابي، الام هي اللي شرات له الملابس، شرات له بحال حنا فاش كنكونوا صغارين كيشريو لنا والدينا حوايج العيد. تري بيان. شنو شرات له؟ شرات له ان جيلي، شرات له ان جيلي اي اون شوميز وشوميزه اي دي بابوش نوف. شنو شرات له؟ بلغه جديده وشوميزه وجيلي، شرات له 3 حويجات، شرات له جيلي وشوميزه وكوا دوطخ اي دي بابوش نوف. تري بيان. هنا ضابط معايا. تري بيان. نمشيو للسؤال اللي موراه. Que se passe-t-il le jour de l'achat des bijoux؟ هنا واحد البوان. Que se passe-t-il le jour de l'achat des bijoux؟ المعلم عبد السلام كان مواعد لاله زبيده على اساس انها غادي يشري لها الذهب، غادي يمشي لها لي بيجو. دونك فاش جات له قيسه انه يمشي يشري لها لي بيجو، شنو غادي يوقع لهم في السوق ديال الذهب؟ شنو غادي يوقع لهم؟ المعلم عبد السلام غادي يتلاقى مع واحد الدلال، ومعلم عبد السلام اصلا هو من طبيعته تاجر، كيمشي للسوق. حنا دابا باش تفهموا مزيان، كاين واحد السوق عندنا كيتسمى سوق سميتو، كاين عندنا في المدينه القديمه، كاين العطارين، كاين السوق ديال مولاي ادريس اللي كيتباعوا فيه الملابس التقليديه ديال مدينه فاس. داك السوق حاليا راه مازال لحد الان. تري بيان. هذاك السوق شنو فيه؟ فيه الدلاله. مثلا انا كنبيع بالجمله ولا كنبيع لشي حاجه، كاينين الدلاله في السوق اللي بغى شي حاجه كيلاقيه بالبيع الشراي وكياخذ النصيب ديالو، كيتسمى الدلال. صافي. دونك هذاك الدلال اللي كان معاهم بقى يدورهم وبغى يدوخ عليهم. والمعلم عبد السلام اصلا هو حرايفي وديما كيتعامل مع الدلاله وعارف كيف ما كنقولوا حنا السيرفيس ديال التجاره، شاف فيه بانه باغي يدوخ عليهم. تري بيان. شنو غادي يدير بيناتهم؟ غادي توقع واحد لا ديسبوت اونتر سي عبد السلام اي ان دلال. هاد الدلال هادي هي كلمه كاينه في السوق ديال مدينه فاس بالفرنسيه ما عندهاش، بحال اللي كنقولوا انترميديير. الا جينا للفرنسيه نعطيوها واحد الفوكابيلا غادي نقولوا عليها انترميديير، وسيط بين البايع والشاري، كنقولوا عليه حنا دلال. تري بيان. دونك غادي توقع واحد العراق ولا واحد لا ديسبيت ولا واحد الشجار مع من اونتر، هنا راه كاتب دو زونتر، اعتذر، اونتر سي عبد السلام اي ان دلال. يعني الدلال غادي يداب معلم عبد السلام غادي يدابز مع داك الدلال لان داك الدلال بغى يدوخ عليهم في السوق ديال الذهب. تري بيان. نمشي نشوف سؤال 24. كال درام اريفتيل السي عبد السلام؟ تري بيان. ركز معايا. دونك دابا انا هذا السؤال هذا يقدر يتحط لك بزاف ديال الصيغ، وهذه المساله هذه ديما كنقولها للحبيب ديالي، اي سؤال عنده بزاف ديال الصيغ ولا عنده دي بليزيور طرق ولا اللي يقدر يتحط بهم. دونك اهم عنصر ولا اهم ايفينمون غادي يوقع في لا بواط ميرفاي هو ليليمون ديكلونشور، يعني هو الحدث المفاجئ. واعطيني دماغك وركز معايا شي شويه باش تفهم هذا الشيء. لا فامي دو معلم عبد السلام اي دونفون، يعني العائله ديال المعلم عبد السلام ولونفون، شابيتر 1 و 2 و 3 و 4 و 5 و 6 و 7 و 8 حتى التالي ديال الشابيتر 8 عاد توقع لهم عايشين بخير، عاد يوقع لهم واحد الحاجه اللي ما كانوش متوقعينها، هو ان المعلم عبد السلام غادي يكون في السوق، ومن بعد ما غادي يبيع السلعه ديالو غادي يكون داير الفليسات، داك الكابيتال ديالو اللي هو راس المال ديالو اللي كيخدم به، هو غادي يكونوا دايرو في واحد الرزمه في واحد الزيف. هذاك الزيف غيحسب له راه دارو في جيبو وهو زلق له ما حطوش في الجيب، طاح له الكابيتال كامل فين؟ طاح له في السوق. دونك شنو هي لو درام؟ وهذه هو العنصر المفاجئ، سي ليليمون بيرتورباتور دو رومان دو لا بواط ا ميرفاي، هو العنصر المفاجئ اللي وقع فجأة ما كناش عوالين عليه، كنا جالسين ما بينا ما علينا، الامور غاديه مزيانه، كلشي واكل كلشي خدام، ولكن جات له لقيته فين غيتغير كلشي. سيدي محمد المعلم عبد السلام ما غيبقى عنده حتى درهم، حتى فلوس الكرا ما غتبقالوش، حتى الفلوس باش يخلص المتعلم ديالو ما غتبقالوش، غتوقع له واحد لو درام خايبه بزاف. تري بيان. دونك شنو هي؟ il a perdu son capital au سوق. دونك غادي يفقد الكابيتال ديالو بالسوق بالطريقه اللي شرحت لك دابا شي شويه. تري بيان. هذه هي اكبر درام وقعت للمعلم عبد السلام. من بعد شنو غيقرر يدير؟ تري بيان. que décide سي عبد السلام دو فير؟
كو ديسيد ماذا سيقرر السي عبد السلام شنو يدير ماذا سيقرر باش انه يفعل شنو غادي يقرر غادي يقرر il décide de travailler تقدر تقول il décide de travailler comme moissonneur aux environs de Fès. في هذه اللحظه هذه اللي كيطيح له كانوا عايشين في لا سيزون ديتي يعني كانوا عايشين في فصل الصيف. في ذاك اللحظه حنا كنعرفوا كاملين بان لوريجين ديال المعلم عبد السلام هو ان مونطانيار تري بيان دونك ترافايي دونك فايتلو خدم في العروبيه فايتلو عارف الطريقه د الحصاد كيفاش كتكون الحرث كيفاش كيكون يعني اصلا هو الاصل ديالو بدوي يعني الاصل ديالو بدوي دونك شنو غادي يقرر يخرج الانفيرون اوز انفيرون دو فاس في النواحي د فاس كاينين عروبيات كاينين في النواحي د فاس غادي يخرج ما قالولناش بالضبط فينا بلاصه اوز انفيرون دو فاس يعني حاول مثلا بحال دابا كنتي انت ساكن في كازا راه كاينين عروبيات في النواحي ديال كازا كنتي ساكن في مكناس كاينين عروبيات في النواحي ديال مكناس كنتي ساكن في فاس كاين بوادي في النواحي د فاس هو غادي يخرج لواحد الباديه اللي كاينه في النواحي ديال مدينه فاس تري بيان شنو غادي يخدم كوم مواسونور غيقلي على هذه هي لو دوزيام ميتي اللي غادي يمارس المعلم عبد السلام هذه المهنه الثانيه اللي غادي يمارس عبد السلام ولكن هذه المهنه واش هي المهنه الاصليه ماشي هي المهنه الاصليه دونك الا مشاو سولوك نورمال شنو هي لو ميتي دو معلم عبد السلام راني هضرت معاك في فيديو واحد اخر سابق عليا غتقول لهم ايتان تيسخان هو علاش يمشي يخدم مواسونور اصلا واحد الخدمه موسميه علاش يمشي يخدم مواسونور غادي يمشي يخدم مواسونور باش يجمع راس المال ويرجع عاوتاني لفين لاتولي ديالو باش يكمل الخدمه اللي كان كيتقنها اللي كيتقن الحرفه ديالو دونك غادي يمشي يخدم كوم ان مواسونور اوز انفيرون دو فاس دونك في هذه اللحظه كاينش الكابيتال كاينش راس المال كايناش فلوس غادي يمشي يقرر يخدم ينوض مع 6 الصباح باش انه ولا في الصباح بكري باش انه يمشي للباديه وغادي يمشي على رجليه لانه ما كانش عنده الفلوس وغادي يدوز واحد المده طويله وهو غادي على رجليه يعني مثلا بغيتي تمشي في سميتو في الطوموبيل دوز واحد الساعه لا هو دوز تقريبا شي نهار وقيله ولا مثلا شي 24 ساعه ولا هكاك شي نهار ونص ولا نهار هو غادي غير على رجليه تري بيان دونك comment l'enfant vit-il l'absence de son père donc فاش غادي يمشي المعلم عبد السلام يخدم كوم مواسونور في هاد اللحظه غتبقى لا فامي ديال المعلم عبد السلام بوحديتها غتبقى لاله زبيده بوحدها غتبقى وغيبقى لونفون بوحدو في لا فيديو الجايه ان شاء الله الا كتبها الله عز وجل وفقنا اننا نصوروها غادي نكملوا لكم لا بارتي ولكن خلينا نشوفوا كيفاش كان كيعيش لو ناراتور في الغياب ديال الاب ديالو تري بيان يعني كومون كيف لونفون فيتيل سي لو فيرب فيفر فيتيل لابسونس الغياب دو سون بير الغياب ديال الاب ديالو تري بيان il se sentait abandonné كان يحس انه متخلى عنه وهذا واحد الجواب اللي شافي وعافي باش انك غادي تفهم دونك يقدروا يقولوا لك كيفاش كان كيحس انا كنجاوبك باش كنعطيك دي كيسيون اللي اجوبه لدي كيسيون اللي يقدروا انك تعرفهم دونك نتابع كيفاش عاش الغياب ديال الاب ديالو بطبيعه الحال كاينه لا سوفرانس واش اتفقنا كاينه المعاناه زيد شنو اخر il se sentait abandonné كان كيحس بانه متخلى عنه تري بيان نتمنى ان هادشي يكون كامل ضبطتيه معي ولا كنتي مازال ما تفرجتيش لي زوطخ فيديو حاول تتفرج فيهم هاد لا فيديو الدراري ما غاديش يبقى لي الوقت فين انني ندير له المونتاج غنحطو لكم ديريكتومون باش تستافدوا ما بقى لكمش بزاف الجهاوي راجعوا خدموا كنتمنى لكم التوفيق للجميع الدراري والله يوفقكم وراه عاد كيف ما شفتوا عاد سريت اللايف وانا صورت لكم لا فيديو كيف ما وعدتكم الله يسخر لكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته وتهلاو ليا في راسكم يلا نشوفوا فيديو واحد اخر ان شاء الله.